هو ازاي المصري الحديث قدر يرجع امجاد جده المصري القديم؟ واحده من اربع الحاجات العبقريه المعماريه اللي اتعملت في المتحف المصري الكبير. الفتحه دي موجوده في سقف منطقه البهو العظيم كمحاكاه لمعبد ابو سمبل، علشان تخلي الشمس تتعامد على وجه تمثال رمسيس زي بالظبط ما عملوا اجدادنا من الاف السنين. العبقريه ما وقفتش هنا. منطقه البهو العظيم مساحتها حوالي 10000 متر مربع. المنطقه متصممة بالكامل بسقف زجاجي وواجهات شبه شفافة بتوزع الإضاءة والتهوية الطبيعية. لو رجعنا للمتحف نفسه هنلاقيه مبني على مساحة تقارب 500,000 متر مربع، وده اللي خلاه أكبر متحف في العالم بيضم حضارة واحدة بس. عظمة المتحف الحقيقية جاية كمان من طريقة بناء. تالت حاجة، واجهة المتحف متصممة بحجر الألاباستر، وده حجر طبيعي شبه شفاف بنقشة مثلثات بيدخل الضي الهادي وبيقلل الوهج والسخون. مش بس كده، السلالم تعتبر متحف جوه متحف، وده لأنها عبارة عن 6 طوابق، كأنك طالع في رحلة زمنية لحد ما توصل لأعلى نقطة اللي فيها بتطل مباشرة على الأهرامات. المتحف بيضم 12 قاعة عرض رئيسية مترتبة بزمن وتايمات تخليك كأنك بتمشي في رحلة عبر العصور. رابع حاجة ودي الأكتر عبقرية بالنسبة لي من ده كله، هو إن المتحف مبني على محاور بصرية بتربط بين المتحف والأهرامات الثلاثة، بحيث لو تم رسم خطوط من قمة كل هرم لموقع المتحف هيشكلوا هيكل مثلثي، وده بيخلي المتحف جزء من المنظر كأنه تم تصميمه من زمان مع الأهرامات. باختصار، المتحف هو فعلا تحفة معمارية وأثرية بتهديها مصر للعالم.